الو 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 وقيلا قلا سمير سمير ذا راه يديني راسك ذا شي تبغي تداوي ذا شي كيشغبنا في la JSK. Azul دا محمد تزوارة. Azul. Je pense que va bien. يمكن سولا كان في problème نيكا اللي le journaliste ني ancien dirigeant ني المولودية qui accusait le président de la JSK comme quoi يتساغ les matchs ناصر كيني. Oui. على كل حال c'est des propos graves. Oui. C'est des propos très très graves parce qu'accuser quelqu'un il faut avoir au moins تقارن une preuve. mais اكيد هنا كان سمير اثن la JSK ديسيدين شريف ملال la JSK la direction la JSK l'avocat la JSK خدمت ناند باللي attaquer en justice, ils vont le poursuivre en justice. Voilà. C'est le communiqué l'avocat la JSK, ouais, c'est normal. Voilà, bien sûr. Puisque تحوس puisque تقلب انني les professionnels, on est professionnels, y a pas de problème, on va les attaquer en justice. اشوف لا يوصل حد جناب نتاع الاستئناف ان شاء الله لا ديسل على كل حال message دينو. Il faut des روح jusqu'au bout. Oui. Même la suspension نيس tout, il faut aller au TAS, il faut aller au TAS, c'est tout. Absolument, oui, oui. Oui. Ah oui, il faut aller jusqu'au bout. Parce que نيني من اللي يديرونجيتن. même ال journaliste ملي قال لك يقار ايش يقار مشى راه يهضر راك مشي مورا بعد يون يهضرنا في الحقيقه ولا قرا يهضرنا مشي. Oui. Absolument. Il a rien dit de mal. Tout ce qu'il a dit sur la ligue et tout, c'est la vérité. Il faut qu'il va jusqu'au bout. Oui. Il va jusqu'au bout. Et voilà. نكون قناة سيريس على كل حال. وباش déclencher نشتاقيني على فهمتيني c'était quand il y avait la conférence de presse من نايبوت. C'était le journaliste qui a posé la question ميسي ناس روحوا ما تقدر تخدم la politique. C'était ça, c'est par rapport à ça aussi. خدم على la politique, شو la politique خدم la JSK. نقول la JSK مشي كي نايبوت يصالح déjà la JSK وحدس la partie. Oui, oui, absolument. JSK وحدس. On représente la Kabylie نقول ولا إيناس إيناس parti politique. إيناس عيبود إيناس نكوني c'est ال parti sportif point à la ligne. عندها toutes les tendances لاند. Exactement. Voilà. كاش راك دينا كاين والله. تنمرتي. c'est grave quand même ظاهرا كاين شارك دينا des émissions كنخدم normalement يشبه ربي du direct mais avant que ça passe à la télé, je pense qu'il contrôle les questions, contrôle كل شيء. ترى وين ترى وين اسامير اسامير ونزمر نكشم تقولنات il vaut mieux نكشم راه تمثال كيني داغني هذا خلق المشكل نكوني داغني لا خطير نند كان ce qu'on pense نكوني وخلاص. نكون على كل حال كاين personnellement يغاضي الحال parce que الا قرا oui oui الا قرا تاكوزي ريون كان كفوريا فهو ودري preuves ودري preuves c'est tout. Oui oui. Eh ben, تنميرت سمير تنميرتيك merci beaucoup. OK هكا عند طابا كيما نيك صح ميرسي. ولكن j'espère bien كي قارن ولا تادي يروح jusqu'au bout من لا يروح jusqu'au bout. Eh ben, très bien. Bon courage على كل حال. هيا bonne soirée. صح ميرسي. على خير. معك مهند. سلام. سلامة صحيت. سلام سمير. تفضل من هو من ودي سوالن؟ يوسف يوسف سيكي سي باري. لا سلامك يا يوسف أم كي تصير الصباح؟ صباح والله الحمد لله شوية في الأول. أقلق الحمد لله شوية شوية voilà. يا الحمد لله. أمي. أنت محمد اش كي كي نعطيك قارن انت ما جاتش كتغلي ماتشات. هو كي بوشي دوينا صغار ال manager ني المولودية. والله راه هذا كاين كدافع ديما يقارن على تاع les matchs اولي ديما تاع les matchs هو les preuves. Bien sûr. les preuves. Mais attends, JSK justement attaqué en justice, ça fait une dina, hein. يا سما سما راك ناخر والله راك ناخر هادشي اللي كاين قارن مثلا تاع les matchs ادي ويتفوت. Ah bien sûr. مثلا زوز لا نوت. Ah bien sûr, تورا تقول et c'est ça ال football تمعيش الا قد شغل شوية civilisé كلش ويا واكيني ينادي راه ولا في شريف ملال الا قد ادي prouver ما راه attaque en justice سورا voilà. ثم الحاجة نديرو دي بويا في شي من مايش الحاجة دي بويا في la JSK مايش الحاجة دي بويا mais ماشي هو كان قد يوي كان la preuve تقول لنا الطعام. ايه اكيد درنا même تقولنا service تايوان la JSK la communication la JSK انن باللي هذه attaque en justice يعني même l'avocat ان شاء الله تيك الذكية يروح حمصطر شي من حمصطر تورا bien sûr non تورا الحوايج يا ربي في دوما تسمح non تيكيني الناس مكيسقارن la diffamation اكويس تيكيني la justice تفاكانت اليوم هذا ديني هادي السوفا فلاك الكذب نا كاش حاجة هادي السوفا هو الفلاك ما الكذب هذا يخلص هذه هي هذا voilà ذكي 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 قانون من الذي يخدم la politique ونولي انا كوني من الذي زايد quelque parti la nommé un parti non خاطر انت عرض انت زين ديالنا عيبود انا نكوني انا انا خزرك مقل كان ذا شي دينا إناك أسني يخسرنا كني أسني خسرنا كني la coupe إناك نفكا سنا وليوت l'association سو عندك واقيلا ما يلقصار نغير وين داكني إنا أساسني نوحد نبغى ميز دينا خاصة كني نخسر نقمة كويس إنا سويا كني on a honoré parce que ما عندك غادا نروح غرسن إنا نروح غرسن voilà إنا on peut pas refuser اما كي يعرض يوان يتقدرك ولا obligé تروح voilà. ايه bien sûr الحوايج كاينين على كل حال se défendre صحاب JSK يمضبروا انا كويس كل يوم يخدم الخدمات كل يوم ما ردي لي تمثالت الى تقامن تقابلن avec logique ذيني اذ العالي voilà. والله والله تنطلب وني شافي ان شاء الله تيك تاكي قالتني حمطار ايا يا باش كنت كي شي تسود ما نهضر انا سليبر انت شي دو صبر ان شاء الله شي تسود ما بغا تهضر dénoncer الحاجة هادي هو la preuve باش كني وكاع كي سقارنا مشى كيهضر كني هضر كان كيش les preuves كنا يتفك toute façon voilà تنميرتي voilà ايه ولات انت محمد oui اسمح لي كان ولاتني شحال كان راديو غاد les lives en direct ولا شي مازال اما ال mois de février اما ال mois de février ان شاء الله ايه يا محمد يا كنت هذا ان شاء الله عاد نشوف لك سيتير تاع الصيد سبحان الله كما معليش معليش ça fait rien ça fait rien يعطيك الصحة هيا هيا بقى على خير سلام بقى على خير. الو الو نودي سوالن. الو oui سلضيدك oui سلغايد oui نودي سوالني لعنايك لا سلامك. الله يسلمك. رشيد سي فرحة. الرشيد سي فرحة لا سلامك الرشيد. الله يسلمك. همك ça va كان ربنا إنك ربو جديد وروان شو ليش تسهل la JSK كان انا سوالة. Oui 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 عقلا ذا اي وقت نكون الناس مازال نكمل هذا الدناوي في قصيدة نزيد JSK كل يوم امشي تيعاش امشي اي وقت la JSK شتيني الساكا كان كان والله ما ضرا même pas في شو تمثل الساكا l'émission نكون الساكنين نكمل هذا الدناوي كل يوم غادي يحكوا امشي يسن JSK امشي يحمل JSK اين يحمل JSK la JSK الروح la JSK يسيد نكار la JSK c'est la Kabylie, c'est toute une région, la JSK. أم كي تسنو؟ C'est l'histoire, c'est l'histoire. أم كي تسنى؟ إيه وقت تسنو شحال العمر شحال العمر كتسمي découvrir JSK؟ ثورة j'ai 53 ans. الله يبارك مازال البركة. الله يسلمك. والله JSK c'est les années 80 يتنتبع يتتبع غير الساعة. oui. Même dans des moments difficiles, même dans أما خسارة ما تربح la JSK c'est intouchable. ظن النص ديالنا. ايه ود النظام يسمي كي خارني رشيد. رشيد oui تنيطي تنيطي إنيد كان رشيد تروحوا ضل les matchs تضرطون ارتورا زيك oui تروحوا غاسكوسا كي عني تروحوا. oui عجبنا كاسكوسا كي ça va الهان دقس سن oui ال match de coupe ني بلا الوقيد البالون كي دابا خبر. Il y a toujours, il y a toujours un vainqueur, un vainqueur et un vaincu, c'est normal. C'est une équipe jeune على كل حال. بنادم الموسيقي ذا كان سكواساكي. Oui. C'est une équipe jeune, c'est une équipe d'avenir. بنادم il va pas baser sur le championnat نغاف la coupe نغاف les titres سكواساكي. Oui, absolument. إنيد كان en groupe تروحوا متوالي من JSK نا تروحوا bien sûr c'est زيك surtout زيك bien sûr en groupe oui. إذا شو تقصير كان يصوصاين كان قارن les anecdotes يصوصاين يكيد يضران. La JSK زيك quand même c'était un grand club, c'était la JSK نسيكيد كان الربح نسيكيد كان ما شحال تربح. oui oui. c'est زيك. ايه. c'est زيك تدخل من تربح تروح مع ال stade quand même زيك الا ال charme الا كلش. oui oui. إما تيش تخسر أم كي تخدم اشو ما يلي تخسر نكوني l'ancienne génération كي نكوني ما يلي تخسر toujours l'adversaire نتسفيقيف. والله نكاتا ça pousse l'adversaire surtout surtout ما يلي كيربح avec la manière لا la sportivité الا كلش. oui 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 oui. شحال les matchs c'est pas la fin du monde شحال اللي برا تخسر la JSK دي يزوزو plusieurs fois. يعني كان وش فيغ انا انت اللي كيفاش فيغ la bête noire la JSK تسكوكرو تكتشينيا. Il y a des grands clubs, c'est la l'entente. L'entente c'est L'entente c'est une équipe accrocheuse, Steve. Oui oui. C'est une équipe accrocheuse. Même les années 80, tu vois le match الناس مثل la JSK في الطريق هذه القارة. Oui oui. Avec l'USMA, c'est des derbys, le Mouloudia. Oui. Mais c'est le fair play, c'est du fair play total, l'excellent. Absolument, oui, oui. Le fair play, c'est du fair play total. تكشموك يماك تكشموك باباك يركزني مقارنة ندير ستاد دي ميرني quand même. تروح على ال stade c'est un spectacle. Absolument, absolument. تسمرة تكشموك tu vas rester تقيم à l'aise, tu vas voir un spectacle. تفرحوا. Oui, oui, oui. Il n'y avait pas d'agression, il n'y avait pas d'insulte, il n'y avait pas de huis clos, il y a qu'une tour, il y a... تورا هذا تكوكرو surtout كلش هكا تنقارن ورنشفيو النهار يا صح وشفانو لي سلام جروح. هذاك يعفو ربي oui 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 oui. ونشفى سيني كان يتلا ما ونشفى مسكين ما يسمك زيكني la tranquillité لا لا سيني سيني تبدل. تبدل absolument. نحس خاطر ترى surtout نكون la génération نحصل entre deux générations. oui oui. ساكن تورا انا التواليض وقتنا نزيكني les années 80 bien avant نشفايز quand même هكا نلحقيتي. ايه بصح نلحقيتي ديال القدر y avait du respect y avait la sportivité اتحرض ديال week-end باش تروح دار ال stade. oui oui ايه بصح هو العالي اتحرض même les petites équipes زيكني quand même خاص الله يستيو خاص ديوكي رمضان تكشمو تفرجوا تواليض c'est un plaisir. Absolument. ذاكي دي فريحة نتسالي زيك على السطاد دارها زوق la JS ازاس كايس qui sont سوين تواليض y a du spectacle لا القدر ولا شي رقمات ولا شي هنا c'est plaisir. Absolument. تورا كان la génération كاع تواليض le monde a changé. La violence, la violence, le huis clos, les gens n'acceptent pas la défaite. Eh ben, تنميرتك يا رشيد. وزمرت انا لعبت سنة les équipes هذا ربحت ذي سنة ذي كذا. بصح بصح. la JSK يا كيس ديالي فينا كي سمانه يا la Coupe d'Algérie يا انا ستوالي ce qui s'est passé avec une petite équipe d'une division inférieure d'interrégion تربحنا 2-0. بالك عيان بالك les ont sous-estimés كان يقارن حقرنتن تقارن اذا صارنا حقرنا كيسمون دلت. هذا هو العالي يا ربي هكا. ابا تنميرتيك رشيد اخلا نصوت 6 دقائق بالنص. ميرسي نطول شي صحيت ميرسي على خير. أزول محمود دي مونريال. لا سلامة محمود، أنت تسيري ça va؟ هذاك غير نتاع كوما تيتشو سميرنا يبدا سميرنا طرحان. بدات la fin décembre كاكي la fin décembre début mois janvier commence la température صبوت صبو كتودفلنا خطير الفل ولاش ما تا ولكن لو سميط oui ولا شوية يكون وين غتفل normalement تا ما تفل c'est grave. oui وتتجا وتي صافي اموا كي كاس mais راه يحبس mais جمال حد يغال وقيلا بروشيت من وقيلا ميت وقيلا تبع مار الف الذين يرول في الاول. ذاك اللقاء ما تعدينا وقت غير دينا كمور نكون غير طيش مي ذا صباح زيك صباح زيك ذا فوالا. ايوا ساكي فاشو دابا واحد الشاهد هذا وين تاكي الساكيني بون تم زواروت مكيس قارن يفقد الاخبار باللي غاكني لا جي اس كا الشارع يوني مدبر المولوديه وقيلا سي الماناجير نعم كيس قارن بلا ما ندير ديسميس الشارع خاطر ينادي ولا في شريف ملال ذي يوث la chaîne télévision. Donc, la JSK décide de l'avocat, il s'occupe de l'affaire, c'est pas la peine les déclarations à quoi زيادة à quoi. Donc, c'est تمزوار تيسنات في les recrutements ني ذا شي زمرنا تيداوين ذا شي تسوالط لان deux recrutements déjà لي ونقرنس كباري ما دويسين وطريقة ما تبع الاخبارات recruter deux joueurs نظن يون قرنس محمد بن شعيرة يسعى 26 سنين ديال عمريس c'est un milieu de terrain défensif. ما دوايض يلعب عين مليلة. ما دوايض وليد بالغربي يسعى 28 سنة ديال عمريس يلعب بجاية جاسم بجاية. ذا شي تسواليض ديك السنة alors ويدا فايكيني ذا شي تسواليض. d'accord سام زواروت ذا شي تسواليض لعبنا كاين يدبونا كا لا زوالو زهر ما يسمح هذا وكنا نعزي في ال troisième année anniversaire décès الحوسين. bien sûr bien sûr طبعا bien sûr. donc المند يعني وسمكتي يعني تقول سويس لنا نموذج ان شاء الله نطلب رحمه رحمه ربي ان شاء الله. وشولتيس وكل القبائل وكل les Algériens دملات absolument. هذا كان تصيف مول الجزائر قاونا لا قاونا ديال بصح بصح ان شاء الله دايرة في ماني سورا نغل نعلن وقبل كتكمل غاد سميتي كان ديغني ذكو السنة كاين جونفي وسنة كي يضل عفور ربي ديغني يونو نازور مقام طالب رباح حتى رحم ربي اكن ديغني ومن بعد شرب وسان ديغني من بعد سي الحسين يضل عفور ربي سي الحفيظ اتي رحم ربي سي الحفيظ يحا رحم ربي في الصبر وكيتي مولا نسن دير كازون دير كازون تموت تملان voilà والطاغره انا مسكين وعلي هو champion اكثر لكن ايه هاكشي مشطوح وعلي وعلي بصح ايه يتغنى بجيسكا يعني بوزنك يعني ذا كور الحزن pratiquement مستبع رحم ربي. la famille نسلك عندنا الذكر بالصبار. بصح. ان شاء الله مرض. تنمية. اذا انا critiques يعني وانا تالي sur la chaîne privée. ايه. les critiques je pense ماشي الوقت يعني. ولا قرا شريف من لنا بعض السنيار هكاكي رحنا la justice، la justice تحكم. Ah, ils ont, la JSK, c'est un club professionnel, donc ils ont bien fait. Donc, c'est l'avocat qui va suivre les déclarations. Oui. يعني نطلب les supporters pour se calmer parce que la JSK cette année elle a été visée par plusieurs يعني خاطر les résultats، خاطر زاد بليك تغالد cette année تغالد يعني رمتاقي. donc كاين vrai بك هذه les tactiques، sabotage، les critiques هذه il faut négliger، faut se concentrer يعني la phase de retour ان شاء الله، يعني الدوغا la dynamique de victoires نير. Donc déclaration قلنا لقد الى كل يوم نخدم الخدمات. Absolument. Donc نسال maître مفتاح qui est l'avocat de la JSK. انت يقلقني يعني هذه يتبع مليح على يعني زي faut pas négliger. Oui، كان ديهضر sans aucune preuve, c'est-à-dire c'est pas bon pour le football algérien. Absolument. يا ولا علي. انا على le recrutement qui là je pense les joueurs de recrutement je l'ai vu يعني اللي يوتيوب بن شاعر انا très fort. وقيل يلعب دينا كاع ليلة. Oui. خويا ça la qualité vraiment، ça les talents incroyables، j'ai vu يعني les buts. Ah oui. كاين واحد خمسة ناس ستة les buts de la même façon. Ah oui. C'est ça qui la voilà، c'est la يعني c'est-à-dire la plupart c'est des balles arrêtées. Oui. C'est des coups francs. Ah oui, hein. C'est des coups francs يعني direct، c'est-à-dire tous les coups francs extérieurs داخل ولا شوف. تسوي ثنيت، voilà، c'est bien. ان شاء الله ان شاء الله avec la JSK va réussir مليح avec bien sûr le sérieux travail. الله يجمع حاجه كطاس joueur هكا. ان شاء الله. وش j'ai vu le joueur ني يقول لك العالي. ايه oui oui، يعني سويت دي السؤال النغمي. الو. الو. الو، non، oui. normalement انا كني تقول لك العالي في الشاعره في الولايات oui الغربي. oui. ان شاء الله هذا وين اجري ديال la JSK. ان شاء الله. donc هناك normalement ان شاء الله c'est des bons joueurs qualité، des jeunes داغن ان شاء الله هناك داو نجي la JSK وسمين لان les supporters JSK نفاز retour ولكن هذا التعاون حتى c'est moment les supporters الوقت الحريق la JSK حوايج عطاس les supporters. et justement justement محمود، هذا est-ce que ما يبغى ربي ادناوي غاف فمك انا عاونا les supporters la JSK la phase retour كاينه عندها surtout هاد نهضر les comportements نسن اما ذاك stade premier novembre اما عندها النظام امثله وتريبوندينا les provocations وين الحوايج les violences، parce que موش يعني غتسيلين des suspensions، غتسيلين des sanctions les joueurs يعني كي ولا قرد هاد سراني les provocations داي يعرن يعني تقولنا كاين la phase retour، voilà. اش لو كان la direction انا s'occupe le club JSK سميني شيف من يعني des bases مليح في la JSK يعني رجال يعني ال confiance عطات من قال نشوف غن بليك راني باسي لا تيك sauver مدينه تيك sauver la JSK. absolument، oui. ال moment يعني واعر مليح باش بصح يعني des joueurs كي يقول سميت مثلا قلنا لي ال projet de client يعني اون تريتي ولا في les résultats يعني d'après dix 3 ans ديفان الفروي justement la période كي مليح كانت la période كي transition retour الى كل يوم كيتاكنا مثال يخدم الخدمات. Absolument. les supporters Les supporters vont s'occuper de supporter l'équipe jusqu'à la dernière minute. Oui, oui. La direction, elle va s'occuper du club, que ce soit de staff technique, administratif. Oui. Oui, il y a par exemple un avocat qui va s'occuper يعني صح. Merci. يعني بس وان شاء الله la JSK دوغل حتى la JSK c'est un grand club واحد سعيد. صح صح. زميرات اللي كاين la JSK déjà le fait اسمي exister. Oui. وكيستاش réussite totale. Absolument. تنمير. اه. واحد سعيد. ميرسي. يعني هذا ان شاء الله. نتعود portez-vous bien et bonne nuit. صح bonne nuit صح يبقى على خير صح. ça va غنوا غنودي سوالن يوسف يوسف سيكي سي باري. لا سلامك يا يوسف أم كي تسير ça va؟ ça va والله الحمد لله شوية في الأول. أقلا الحمد لله شوية شوية voilà. آه الحمد لله. أماي. أنت الحمد لله كي نعرف قارن نتا la JSK تاع les matchs. هو كي بوشي دوينا زرارة ال manager ني المولودية. والله راه سنة كي كان فاش ديما يقارن على تاع les matchs اولي ديما تاع les matchs هو les preuves. Bien sûr. Mais attends, JSK justement attaqué en justice, ça fait une dîner, hein. إيه شنو راك ناخر والله راك ناخر شنو كي قارن مثلا تاع les matchs ادي ويتفوت. Ah bien sûr. Ah bien sûr, ترى تقول اي c'est ça ال football تاع شتي لا قد شغل شوية civilisé كلش ويا ويا واكيني ينادي راه ولا في شريف ملال الا قد ادي prouver يمارس l'attaque en justice صوره voilà. ثم الحاجة نديرو دي بويا في شي من مايش الحاجة دي بويا في la JSK مايش الحاجة دي بويا mais ماشي هو كان اذا قد يا كان la preuve تقول لنا بها. ايه اكيد درنا même تقول لنا service تايوان la JSK la communication la JSK ان باللي هذه attaque en justice يعني même l'avocat ان شاء الله تيك الذكية هو حمصطر في من حمصطر. ترى bien sûr non ترى الحوايج يا ربي في دوما تسمح. non تيكيني الناس مكي تقارن la diffamation اكوي تيكيني la justice تفكانت اليوم هذا ديني هادي السوفا فلاك الكذب نا كاش حاجة هادي السوفا هو الفلاك ما الكذب هذا يخلص هذه هي هذا voilà. ذكي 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 قانون من الذي يخدم la politique ونولي انا كوني من الذي زايد quelques partis il a nommé un parti. Non, خاطر انت عرض انت زين ديالنا عيبود انا نكوني انا انا خزرك مقل كان ذا شي ديالنا يناك اسني يخسرنا كني اسني خسرنا كني la coupe يناك نفكا سنا وليوت l'association سو عندك واقيلا ما يلقصار نغير وين داكني إنا أساسني نوحد نبغى دينا خاصة كني نخسر نقمة كويت إنا سويا كني ونوري parce que ضمن عندك غادا نروح غرسن إنا نروح غرسن voilà إنا on peut pas refuser أما كي يعرض يوان يتقدرك ولا obligé تروح voilà. إيه bien sûr الحوايج كاينين على كل حال se défendre صحاب JSK يمضبروا انا كويس كل يوم يخدم الخدمات كل يوم ما ردي لي تمثالت الى تقامن تقابلنت avec logique ذيني ايد العالي voilà. والله والله الله تنطلق وني شافي ان شاء الله تيك تاكي قالتني حما يا باش كنت كي شي تسود ما نهضر انا نهضر سليبر. ايه دو سابار يعني ان شاء الله شي تسوت ما بغا تهضر دينونسي الحاجة هادي هو لا برو باش كني وكاع كي قارنا مشى كيهضر كني هضر كان oui كيش les preuves oui كنا يتفك toute façon voilà تنميرتي voilà ايه ولا انت محمد oui اسمح لي كان ولا ثنية شحال كان راديو غدو هذا les lives en direct ولا مازال اما ال mois de février اما ال mois de février ان شاء الله ايه يا محمد يا كنت هذا ان شاء الله عاد نشوف لك سي تاع الطيب سبحان لك مع معليش معليش ça fait rien ça fait rien يعطيك الصحة هيا هيا بقى على خير سلام بقى على خير. donc الناصر يغيد يسولن لوكسمبور. لا سلمك الناصر. الله يسلمك الدموح. ام كان ناصر دا شو الخبارات بوسا دا شي دوالا دا شي فراغ يداويض اثن وصوض غورك. الاخبار بوسا bon كيما تهضر غير في joueurs تهضر غير في les démarches اللي تخدم l'avocat مفتاح. oui parce que كي normalement لو كان يفكر بي وركز يهضر الله يخدم على les problèmes اللي entre مولوديا et la JSK. oui alors il faut pas que خلا تبغى دي نظام دبرني المولوديه يديوثن يشريف ملال لان دوال نديري فلاس باللي l'avocat la JSK ثنا يستكلف التمثال تثيا attaquer en justice باش يفكن دا شو الهضوره كاينين وهذا يخلص فلاس انت ما الا des points les preuves voilà صافي. خاطر كون يبقى normalement يهضرني oui بنادم مقران اللي dans domaine football بروتوكولي normalement هذيك القدر مانيش ماشي الهضور وزينات اش معناتو اش فيني او كان نسمي اخمن le buzz كي pour moi وكان كان نخمن le buzz voilà alors que راه كيني pour moi كيني ماشي بنادم على répondre دي اثاني لا maître مفتاح اثاني غادي يقوم الشغلي انا كوني نهضر على قلت تاكينا كوني عيني لي شغل la JSK ديك المفتاح اللي تقرا ينادي يسمي la JSK اما على سورة la JSK elle est bien cadrée تعاوري يدافع في الناس انزو كينا كي الغاشي كيناك ادافع في الناس ما نكون ما شغل les recrutements ما قلنا الحاجة من الراي العالية مثلا سيدي مدبر الناديه دغا الله يبارك ولا شي خويا كنت تنزل les supporters يتزوج وخلاص ما قلنا ما قلنا السن دبوين يزمر غير ادير وحتى غلها يمكن ودو كان ديري لها oui سورة des joueurs c'est pas des vedettes يعني في nationale oui كاين زمر داوي مشطوح يزمر دي cartonner l'équipe زمر دي انت كنقار زمر دي غلطي يمكن يتفاري مالي ودي ان شاء الله هذا في اللي ما نسن مادام قبلن اضرب لنا la JSK قادر la masse salariale la JSK elle est pas élevée يعني ولينا خصوصا pour le projet الغاشي تحوي la majorité des joueurs تحوي 5 كيصورديين تحويسنا على pour le projet وكنا نخمم ديما ننسى des grands joueurs ترى ولينا normalement la politique la JSK باللي يصور يعني صحاب من 100 مليون 150 مليون ما تكزيستيش ما تكزيستيش la JSK عرفت ولا بعد كيقرن les joueurs نا plafond تخلص 60 مليون 40 مليون 30 مليون 10 مليون oui oui ترى ميني ابو كان كون ادعيونا milieu كي ينخص donc normalement c'est un milieu défensif. Le deuxième, c'est un attaquant. C'est un attaquant, oui. نكون اصلا les chances نستم. Oui. هذا ما كان. ان شاء الله. الا واش هذا وين un plus la JSK, c'est ce qui nous intéresse وخلاص, هذا ما كان. او الدكان او الدكان الناس دغمت نتقلق راه في جامعك. Oui. سميني les supporters la JSK شوف كان اللي ندير اللي le tableau, il était le contraire. Oui. Le tableau, il était le contraire. Oui. Là, la JSK, l'avant-dernier. ثورا قلق le deuxième. Deuxième. Il faut maintenir au moins. Voilà, نخسر la Coupe d'Algérie, c'est normal نخسر. La Coupe d'Algérie ماشي كتات يختار انت تختاري. Absolument, c'est connu. Voilà. D'ailleurs, قرناس la dame coupe. d'Algérie ولا ناك d'ailleurs قرناس la dame coupe. قرناس dame coupe. انت تيتخير. Voilà, voilà. Voilà. انت تيتخير ماشي ال club يتخير. لكن يمكن تدخل مع كان voilà ما لو كان يصبر على quart de finale ناغ demi-finale دينا باللي oui ترى انا تخشم ال projet نا تخشم ترى قلا غير les débuts وانا كاين غدا وحدي غاد على بالي لها كاين خسر تورا. ايه c'est-à-dire ايه روح روح الهام. ايه يوكل هذا كسر. ايه vas-y. معنا خمن قشان ماني تمرن باللي غتخمن البال اللي بوغنارا مازال بوغنارا. Deuxième des choses, انا اللي غنفكر نقرا concentrer حتى ال championnat. Oui. Concentrer ال championnat parce que لو كنت la Coupe d'Algérie plus الوالي اللي ما نتنبطن الحمد لله سيني والله الحمد لله سيني moi comme un supporter الحمد لله سيدي ربي من خسرت راه c'est vrai قريحت الخساره ما عشت même les joueurs, même les dirigeants. Ça va libérer l'équipe. يعني تشوفون bien sûr, bien sûr, يعني انت كان coup de pouce في les joueurs plus تورا بالك من les championnats قلنا هذاك يعني ما كيما نقولوا ماشي تمسخير, il faut que ماشي ترى درن لي quand même au moins ادفونجين. ايه دار الهيبه شويه, voilà, ايه absolument دار الهيبه. Voilà, n'oublie pas دي تقلق le premier match نتا الثوره الثوره ماشي ذاك اللي خدي. اه تعار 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 يعني انا نهضر footballistique يعني ثوره جهاد. جهاد مليح. Après اللي غنطلعوا عين عين مليله الله قربي التنظيم باش شفت نخدم ماتش ملي تيزي وزو. Oui, absolument. الله على كل حال. طبعا ترى pour moi on va يعني كنقاتو il faut que نخدم enfin les joueurs نخمم في تاع حاجه ال championnat غاد لعب ال championnat jusqu'à la fin. L'essentiel نكون او كان عندي ال podium mais ما قلنا شي مارا les supporters تحرصوا ترى les jeunes كيناك صافي 4 عقل نلعب الحاجه pour la régulation, alors vaut mieux les jeunes كيناك نلعب خاصني نخدم على الحاجه سكين ان شاء الله. قبل ان شاء الله. انا الحاجه كان les dirigeants خليني غير العين وني تاع les joueurs, il faut من اخذ من une équipe qui va durer plus de temps ماشي تورا des contrats عامين فاك ال contrat هيا ساعه كي او ضويا او كان استرنو مادام يلعب مايل ما رسرنو خير من بودوايا مزيان pour هذه adapter l'équipe اسيدي il faut que شطح الوقت يمكن يا كان toujours اترونو les joueurs كيا ما قلا نخص بعض المخان ندير ندير كريتين وضعها ما غاد سالين وضعها les juniors, les juniors. يعني مير النصر قريب 10 دقائق. يعطيك الصحة. voilà معليش يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة بقاو على خير. صح بسلامة النصر صح bonne nuit. سلام. et bonne fête pour pour la famille pour les petites صح. يعطيك الصحة بقاو على خير. سلامة. الو نودي السولن العسلامك. الو كاين مولود عزوز قال سلاميني. لا سلامك يا مولود مشيت تسيري ça va هنا. ça va يا ما كانش العقل وحده وحده يكون ولد جدام. والله ça va الحمد لله. عندك تعيش ذاك ثورة فرنسا هنا. اي الباري oui فرنسا oui. eh ben لا سلامك. باش راه غندوي في JSK مشيت تسنض زيك JSK مشيت تعيش يزاز. حصرا JSK كذا من قسمي ساعة saison فاش في grand chauvin بغيت كان كنكشم en famille. والله با alors زيكي تدار زيكي تحكوا هذا ماشي زيكي تدار تشفي ما في لعب JSK. انت تدار انت تدار انت تدار كنية تنقيش. eh ben خيار الناس oui oui. لا يسلمك. alors ما في لعب JSK ما تسير لا يضر وخا من فيك تربح. والله oui خاطر ما في ماركي الله يبارك 10 يدنا وخا الله يبارك. ما نعقل لكن انت ود من الجيران تفرج زيك على التلفزيون يصوني لك ما تشفيها. ايه لا انت كنتي تمشطاح لا انت noir et blanc. ايه ايه نوس في القلة زمر في تدن بوزي. ايه لقد صار البستون القران. كنا نعقل غادي زران باللي تماركي. تماركي والله. donc في كون في ديك السيوه في كون انا الطابله صدي كلشي نرض. ولا ولا ترى اي oui اي oui. والله انا وسن فان famille ما ستوكي من سي ما خسركني نحزن مليح. تحزن مليح اي تورا غير كي تحكوا غنسيت غن 95 سميت لعب 90 سميت لعب la JSK شفي غير الجزائر. alors نكزوج les banderoles ني JSK jaune vert. ايه alors c'était ال premier غير ديك شمنا في زوج سميت ربح la JSK 0 راه ديفيس سنين في سقانا كانت finale la Coupe d'Afrique la finale. ايه la CAF نا non non les Champions League 90 سمي ماركي رحموني. ماشي الانيغو رونجرز نا انت راه ديفيس la finale. Oui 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 ايه oui oui. non سميت ديك الشمال تيجي وزو فوطينا السيناريو ديال ENTV c'était les premiers supporters ديك الشمال تيجي وزو. alors كاين سير les jaunes verts الحاشية. ايه oui oui. بغانا خصنا تكسني بورد منايا. ولا القاصنا فوركونا صغير ولا ديماري ما شاف نتكسل. ولا نكون اذا كان ظهروا من عوينا نساوي الحاشية باش نشطحوا مصروف. ايه bien sûr oui c'est normal. alors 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 كي تحكوا زعما شاوتني اظن تنقال en 95 la finale la Coupe d'Afrique des clubs des كيف قالنا des coupes des coupes la Coupe des coupes c'était l'époque ني سميت خسر 1-0 نتا جوليوس بيرغر. donc روح هكذا كي دي شي دي تطاف نزيك يفولكو عندك كار. donc روح هكذا واش تدار. donc سميت خسر la JSK 0 يكشمد منا تشفي غير خما غير الخشوع كني vraiment خما غير il avait la rage de vaincre كنقارن من هاد ساعة الخشوع ما يلعب يصفي يسكوز يسكوز l'adversaire. donc ال moment ني d'égaliser ما تشفي غير ماركي بالبيت après la passe ني شيف كان مفتاح. oui oui. alors كيني alors كيني الفرح ني الا يونا كان ريفيدا زوران الميس يخشوا ربي غير في الوطنيش خاطر كان في الوطني كيقراو امشي المرضى الناس ما تربح جي ما ربح 10 والله طول يا صراحة ومن بعد سيني تيرمو امني نبغي غنسوي القرعة فكني وغنفخني خلي صراحة صراحة واحد الثامن تيمي ماركي من اللي قال لي لا eh ben oui ال bon vieux temps كنقارب. صراحة après tellement تسرو الفرح يغال فخني jus d'orange tellement فوق نغوطه. Bah, c'était l'époque vraiment فيها حكاية كدا deuxième but بالشيخه c'était الفرحة مقران. absolument. وقعت مطاوني وقعت العياضي وقعت يا حسرة نقدر نقول موت la fête des klaxons. oui oui. c'était c'est des événements. inoubliable. الحفلات الحفلات, c'est ça le spectacle. C'était une autre époque, là les joueurs disciplinés, les joueurs لعبنا في couleur, ماشي مثل لعب كنا لعب كنا في صوفي. Oui. Alors c'est pas la même époque. JSK في ال symbole. إتورا ما كيتوالي ظني يدخل هكا الشريف من لا كي باقي pour l'instant فريق نروح parce que شحال يقول لعبه في la relégation واش نساعد والله عارفين نقالوا قرب الصبح هذيك غادي نروح على l'hôpital في فرنسا. والله ما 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 والله عالمي في un service ما قريبين. voilà ben. ايه parce que حمليت غير c'est dans le sang, même الخدمه ما بغيت نخدم معاك قارن شتيني تدير وش JSK ناس mais لا غادي ما تفهم ولا شو نقارن dans le sang ولا شو القيمه. Absolument, eh oui. الحمد لله والصبر سلامات. تنقول ça va. تنقول شو par rapport la direction كيفاش جريت شريف ملال يشبه ضربي quand même. يخدم يخدم. c'est un bonhomme يخدم يعني في la JSK كيعاوني حتى c'est vrai ربيا الى عيبود ديال عيبود sincèrement, c'est lui qui mérite يعني يهضر ما انت كان يقلق يهضر parce que انت كان maîtriser la situation يهضر. شريف ملال c'est quelqu'un qui est bien يخدم في la JSK mais يشبه ضربي بزاف quand même. ايه تموت مليحه. Il est trop مسكين يقارن. Impulsif. بزاف يوصل فاهمه. لا ولدي قارن impulsif, mais انت خاطر la mesure يزرد شي يخدم يعني ها. ايه لا معنى تدغى في التلفزيون شحال هذاك كنت ولا كل في émission كل استبعاد. والله eh ben merci, merci. ولا شو غادي فهمتني je suis fidèle la JSK, donc شريف مدني شبيه ربي لقى تنقش طرح ودي تدرى les équipes مع وجه les équipes مع خويا كريم محمد JSK كيف كان كاع. eh ben ان شاء الله. ان شاء الله كي نقارنا ولا داكيا كي تحكوا تنقالو ثم بعد ترجع ويرد هضر ياك درو تنقالو داكيا لكن ما تكادي زدريسين وما فوير ذاك تدوموندي ما الا كاين في كادر دريس ما الا alors سميت الخدمه مولود JSK قام باش JSK ناس vraiment كيتفهم هذا شو trois mois كذا شو ناس jeunes sportifs kabyles. alors انا ماشي لعب الراي كي نظري mais JSK ناس ما كان نفسي dans le sang ناس حمل JSK tellement partout في سميت. Oui, oui, bah oui, bah العالم. Donc JSK كيفاش كيف ربح نفرح فاش كيف خسر نحزن. اه bien sûr, absolument. تينا انا ما قلت ربحنا خسرت ما تنغير هذا شو JSK tant que تلعب bien خاص تخسر معليش. Absolument, oui, oui, il faut avoir. Voilà, il faut كان فيش كاكني دوغان تريزاني نوار نساعد نلعب في la relégation ولا شي supporters en plus زينا تاكرسين في ولا ستاد. ايه absolument بصح ان شاء الله وتزوال. ان شاء الله وما غتزوال الوقت نزيك ان شاء الله على JSK دوغال الامكانيات وان شاء الله تمورت غتقعد باش الغاشي مساكين تقعد ما سميت parce que كي نقارنوا نكوني انت شي زاكي مونا غادينا كلشي غادينا. بصح bien sûr, c'est normal, bien sûr. تمورتنا كاين كاع عزيز فاهمة. Absolument تينا كاين تمورتيك. تمورتيك كاين بنادم ولا شام تمورتي روح بندي هو يكذب عليك كاين ولا كان هكا تمورتي كاين بنادم يكذب. ان شاء الله تقعد الدوغال ان شاء الله تقعد في JSK ما نموت نحصل JSK كيف نبدا كاين 75 سنه. الله يبارك. خسر يستري من سي هذيك. Voilà, ben طول ربي العمر. ان شاء الله غادي يوظفك العمر سلوك ما كنتيني ما كل المؤمنين ان شاء الله. ان شاء الله رحم والديك. Merci beaucoup. ان شاء الله تحلو JSK. ان شاء الله merci, merci beaucoup. هذا انا اي صحيتو. يا جماعه نبقى على خير. Bon courage JSK صح. Merci, merci.